السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات من مستوى الجزء المشترك علمي المسلك الدولي. اليوم غادي نشوفو كيفاش تنديرو الريزوليسيون ديال هاد ليكواسيون اللي كتكتب على هاد الشكل ax زائد by plus c égale à 0 avec a ou b aussi ce sont des nombres réels et a ou b نعتبروهم des nombres qui sont différents de 0. d'accord. مزيان. دونك كيفاش غادي ندير السوليسيون ديال واحد ليكواسيون كوم سا افيك ا و بي تيكونوا ديفيرون دو 0. نعطي اكزومبل و ابارتي هاد ليكزومبل نعطو السوليسيون ونعطو حتى الطريقه. داكوغ. دونك مثلا ان ريزون x plus y moins 2 égale à 0. انا الا قلت لكم عطوني السوليسيون ديال هاد ليكواسيون مونطالمون شنو غادي دير؟ كاين اللي غادي يقول لي نعطي x واحد و y واحد باش تجيني واحد زائد واحد جوج ناقص جوج صفر. دونك الزوج واحد واحد راه حل لي هاد المعادله. كاين اللي غادي يقول لي علاش قلت هضرتي على لو كوبل ان كيفاش هنا درتي على الكوبل؟ هنا راه متى تكون عندنا شي ايكواسيون فيها دو زانكوني جوج المجاهيل ديما الحل ديالها تيكون سو فورم دان كوبل، يعني تيكون بحال هاد نكتبوا الاحداثيات ديال شي نقطه لي كوردوني ديال شي بوين. داكوغ. هاد القيم هاد داكشي اللي يتكتب لنا هو لا فالور دو اكس ولا يتكتب لنا لا فالور دو ايغريك. دونك عندنا دو زانكوني، دونك لي سوليسيون يكونوا كوم سا كوبل في اكس و ايغريك. داكوغ. دونك انا ملي تنقول مثلا هاد الكوبل هذا هو سوليسيون ديال هاد ليكواسيون، صافي ديال انه الا عوضت اكس بهاد واحد و ايغريك بهاد واحد خصني نلقى هادشي كيساوي هادشي، ولا عاودنا نلقاو فعلا هادشي كيساوي هادشي. الا سولتكم على الكوبل 2 0 هو السوليسيون ديال هاد ليكواسيون، نجي اكس نعوضها ب 2 و ايغريك ب 0. 2 بلس 0 سي 2، 2 موان 2 سي 0. ناخدو مثلا 4 et moins 2. هنا 4 هنا moins 2. 4 plus moins 2 هي 2 et 2 moins 2 c'est 0. حتى هذا راه سوليسيون. إلا بقيت غادي بهاد الشكل غنلقاو واحد العدد غير محدود ديال لي سوليسيون، يعني une infinité de solutions. إذا هاد النوع ديال لي زيكواسيون في الحقيقة ما عندوش غير سوليسيون واحدة، عنده une infinité de solutions. تيبقى كيفاش نعبر على هادوك لي سوليسيون كاملين بتعبير واحد، لأنه خصني نعطيه السوليسيون ديال ليكواسيون. الطريقة شنو تنديرو الله يرضي عليكم؟ عقلوا لهادشي. إما تنحاول نكتب إكس أون فونكسيون دو إيغريك، هذه الطريقة الأولى، أولا تنكتب إيغريك أون فونكسيون دو إكس، هذه الطريقة الثانية. لا افترضنا بغيت نكتب إكس أون فونكسيون دو إيغريك، بعدا السوليسيون ديال هاد ليكواسيون هادي ديما تتكون على هاد الشكل إكس إيغريك الزوج إكس إيغريك. غير هو ملي نبغي نوضع السوليسيون ديال هاد ليكواسيون من الاحسن نخلي غير مجهول واحد هو اللي يبقى يبان، ما يبقاوش هادو بجوج يبانوا اكس و ايغريك. كيفاش غادي نخلي غير مجهول واحد غادي يبان؟ الطريقه الاولى نحاول نكتب اكس بداله اون فونكسيون دو ايغريك. دونك غنشل اكس نعزلها بوحده في الجهه ونحول هادشي كامل للجهه الاخرى. اش تولي عندي؟ تولي عندي موان ايغريك بلس دو ياك ايغريك ملي نحولها تولي موان ايغريك موان دو جهه تولي بلس. اون فوا تنكتب اكس اون فونكسيون دو ايغريك تنعطي ديريكتومون سوليسيون. ولكن ندير السوليسيون شوف شنو ندير. كنمشي لهاد اكس، هنا عندي اكس اون فونكسيون دو ايغريك، اذا هاد اكس اللي هي هادي كنعوضها بها التعبير هذا. نمشي لهاد الكوبل، هاد انا المفروض نكتب هنا اكس وهنا ايغريك، هاد اكس اللي غادي نكتب غنعوضها بها التعبير. شنو ندير؟ موان ايغريك بلس 2 و ايغريك تنخليها. دونك شوف عوضنا بمجهول وخلينا المجهول الاخر. اكس حيدتها درت في بلاصتها هاد التعبير اللي هو تساوي اكس، و ايغريك خليته. كنجي نكتب تيل كو هادي بحال ثاني حيدتو ايغريك، هاد لو ايغريك تيبان هنا وهنا راه ابارتيان ا ار. ملي تنقول السوليسيون تنكتب هاد الشكل وتنقول هاد الكوبل تيل كو ايغريك ابا، خد اي عدد كينتمي ار جي عوضوه هنا وهنا اطيح في واحد الكوبل اللي تيكون سوليسيون لهادي. مثلا تخيلوا مثلا بغيت نختار ايغريك كتساوي صفر، نجي نعطيه هنا ايغريك صفر وهنا صفر، شي يولي ناقص صفر زائد جوج هي جوج.
وهنا صفر، جوج صفر، ديجا حنا قبيله راه قلنا سوليسيون ديال ليكواسيون. خذ اي عدد، دير مثلا 7 كاع حنايا، هنا 7 وهنا 7، اش تولي عندي؟ ناقص 7 زائد جوج هي ناقص 7 زائد جوج هي ناقص 5، وهنا 7 ها ناقص 5 7 بلاتي قلنا 7 ياك، هنا 7. افترضوا مثلا عطينا إيكغيك، نتاكدوا لانه خاص اي قيمه عطيتها لايكغيك وجيت عاودتها انا خصها نطيح في واحد الكوب اللي تيكون سوليسيون هاد ليكواسيون. دونك إيكغيك مثلا الا افترضنا إيكغيك تساوي 7، حنا دابا غير تنتحقوا، ما دابا راه صافي جاوبنا على السؤال، تنتحقوا. نعطيو دي زيكزومبل. الا كانت إيكغيك تساوي 7 هنا شتولي عندي موان 7 بلس 2 هي موان 5 ياك، وهنا تبقى 7. هذا نتاكدوا واش فعلا سوليسيون ولا لا. موان 5 بلس 7 سي 2 و 2 موان 2 سي 0، دونك سوليسيون. دونك اللي يجاوب بهذه الطريقه صحيح. كاين اللي غادي يجاوب بطريقه اخرى، شنو غادي يجي يكتب؟ اون اكتب معادله بعدا اكس بلس ايكغيك موان 2 ايكال 0، عوض يدير اكس اون فونكسيون دو ايكغيك يمشي يدير ايكغيك اون فونكسيون دو اكس، يعني ايكغيك هي اللي عزلها بحدا و اكس موان 2 الجهه الاخرى تولي موان اكس بلس 2 ياك. وغادي يجي يدير هنايا اس تتساوي، هنا كتب ايكغيك اون فونكسيون دو اكس، اذا شنو تندير؟ اكس تنخليها ما تنقربش ليها، البلاصه الاولى خاصه باكس غنكتبها، ولكن عوض نكتب ايكغيك، ايكغيك ها هي شنو تتساوي، غنعوض ايكغيك بهذا التعبير، شنو يولي عندي؟ موان اكس بلس 2، كنسد القوس وندير تيل كو شنو المجهول اللي تيبقى يبان عندي هنا هو اكس، نجي نكتب اكس ابارتيان. هنا المجهول اللي بقى يبان عندنا هو ايكغيك، كتبنا ايكغيك ابارتيان ار، تنكون ساليت. داكوغ. غنعطي واحد ليكزومبل اخر، نعطي مثلا اون ريزو 3x moins y égale 5. بغينا نحلو هاد المعادلة هادي، راه هاد المعادلة راه بحالها بحال هادي، غير هنا السي عوض نكتبو هنا مكتوبة في هاد الجهة السي. شوف هنا عوض يكون عندنا رزير، راه إلا حولت 5 لهاد الجهة اش تولي عندي؟ 3x موان تولي عندي بحال 3x موان y موان 5 إيكال 0. إلا جبت هاد 5 لهاد الجهة تولي على هاد الشكل، وهادي راه هي هاد الشكل هذا. داكوغ. فوالا تعطاتني هاد ليكواسيون قال لي حلها، دونك شنو غادي ندير؟ عندي دو زانكونيك، غنحاول نكتب واحد لانكوني اون فونكسيون ديال لوطر، اما نكتبو اكس اون فونكسيون دو ايكغيك ولا ايكغيك اون فونكسيون اللي يعجبك. مثلا بغيت نكتب مثلا انا تنفضل نكتب ايكغيك اون فونكسيون دو اكس، دونك الا افترضنا بغينا نكتبو ايكغيك اون فونكسيون دو اكس، غنحول كلشي لهاد الجهه، نخلي ايكغيك في هاد الجهه، تبقى هنا واحد موان ايكغيك 3 اكس اللي حولنا الجهه الاخرى 5 كتبقى في بلاصه ياك، 3 اكس الجهه الاخرى تولي موان 3 اكس، خصني نتخلص من هاد الموان نضرب كلشي في موان زان، هنا تولي ايكغيك، ولا ضربنا هادي في موان زان تولي موان 5، هادي في موان زان تولي بلس 3 اكس، و تنضرب كلشي في موان زان الاشاره تيتبدلو. دابا ولات عندي ايكغيك اون فونكسيون دو اكس، هنا تنعطي السوليسيون اس شنو غتساوي؟ اكس تنجي نكتبها لان الخانه الاولى على اليسار خاصه باكس ياك، وعوض نكتب ايكغيك كنشد هاد ايكغيك نحيدها ونكتبها، ونكتب في بلاصه التعبير هذا موان 5 بلس 3 اكس، كنسد قوس وندير اكس ابارتيان ار. تري سامبل. يقدر واحد اخر شوف شنو يدير، غادي يكتب ايكغيك، يكتب اكس اون فونكسيون دو ايكغيك، واخا يبان لينا داكشي اللي كاين هنا مختلف، ولكن راه نفس، راه تا هو جواب صحيح، راه تيعبروا على نفس الحلول، يعني نفس لي سوليسيون. يعني واحد اخر شنو يدير؟ يعوض يكتب ايكغيك اون فونكسيون دو اكس، هي ميثود 2. شنو غادي يدير؟ يحاول يكتب اكس اون فونكسيون دو ايكغيك، يعزل اكس في هاد الجهه، شنو يجي يكتب؟ اون 3x moins y égale à 5، غادي يخلي 3x هاد الجهه موان y الجهه الاخرى تولي 5 بلس y، من بعد يقسم على 3 تولي x ايكال 5 بلس y سور 3. اذا هنا عطينا سوليسيون، شنو يجي يكتب؟ اوليو باش يكتب x ها هي شنو تتساوي 5 بلس y سور 3، دونك x عوضناها y غادي تبقى، ديما تنعوضو واحد والاخر تيبقى. هنا لانكون اللي بقى تيبان عندنا هو y، غنجي نكتب y ابارتي ار. شوفوا الله يرضي عليكم، نفس المعادله، شوف هنا عطينا السوليسيون بهذا الشكل، وهنا عطيناها بهذا الشكل، راه كاين اللي غادي يشوفوا هادو مختلفين، غادي يقول لك واحد فينا عنده هذاك الشيء صحيح والاخر ربما عنده داك الشيء نو،
راه واخا مختلفين راه تيعبروا على الميم سوليسيون. داكوغ، هذا اللي جاوب بهذه الطريقه راه الجواب ديالو صحيح، وهذا تا هو اللي جاوب بهذه الطريقه راه الجواب ديالو صحيح. D'accord? Voilà, chers élèves, je vous remercie infiniment et je vous donne rendez-vous à la prochaine fois, Inch'Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.